محدش كان واخد باله منه لحد ما لبس القناع. الجملة دي مش بس من فيلم باتمان، دي بقت علامة مرتبطة بمهاجم جديد بيهز ملاعب اوروبا. فتخيل معايا كده مهاجم في سنتين قلب اوروبا كلها، لعيب بدأ من دوري مش مشهور وفجأة بقى هداف بيخوف اي دفاع، وخلى أندية كبيرة زي ارسنال تدفع فيه ملايين وتقول هو ده المهاجم اللي ناقصنا. النهارده هنتكلم عن فيكتور جوكيريس، المهاجم اللي الناس شايفاه دلوقتي اخطر مهاجم في العالم. ازاي بدأ وازاي وصل للمرحلة دي، وايه اللي خلى ارقامه تكسر الدنيا لدرجة ان الصحافة الاوروبية بتقارن بينه وبين اساطير اللعبه. فما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، ويلا بينا. فيكتور جيوكيرس المهاجم السويدي اللي اتولد سنة 1998 في ستوكهولم من عيلة بسيطة. أبوه ستيفن جيوكيرس كان لعيب كورة في الدرجات الصغيرة، واسم العيلة أصلا مش سويدي خالص، ده جاي من أصول مجرية علشان جده هرب من المجر على السويد أيام ثورة 1956. فيكتور وهو صغير ما كانش بيحب الكورة قوي، كان ميال أكتر لهوكي الجليد، بس اللي غير مساره كان أبوه اللي مسك تدريبه وهو صغير. فيكتور نفسه قال أنا شاركت مع أبويا كل اللحظات الحلوة والمرة ودي ساعدتني قوي. فيكتور بدأ في عالم الكورة من شبابه في نادي محلي اسمه بروما بويكارنا في السويد، والنادي ده مش مجرد نادي وخلاص، ده نادي عنده اكاديميه من اكبر الاكاديميات في اوروبا من حيث عدد الناشئين. ومن نفس النادي ده طلع لاعب زي كولوسوفسكي نجم يوفنتوس وتوتنهام. في البدايه فيكتور كان بيلعب جناح، بس المدربين اكتشفوا ان تحكمه في الكوره ما كانش قوي كفايه، ومع ذلك جواه ميزه قاتله، اول ما الكوره توصل له جوه الصندوق فهي هدف مؤكد. ومن هنا اتغير مركزه للمهاجم الصريح. الموهبه بتاعته ظهرت بدري لما كان في بطوله اوروبا تحت ال 19 سنه، وده كان سنه 2017 لما خد لقب هداف بطوله اوروبا تحت ال 19 سنه ب3 اهداف. وده بيبرهن ان الراجل ده من ايامه الاولانيه كان لعيب شاطر في ضرب الشباك. لما جوكيرس كبر شويه وبدا يبان، الانديه الانجليزيه اهتمت بيه، علشان في يناير 2018 نادي برايتون جابه من السويد علشان ينضم لفريق الشباب عندهم، ومن هنا بدا مشواره في انجلترا. لكن بما انه لسه صغير وبيتعلم، النادي حب يطلعه اعارات علشان ياخد خبره اكتر، فراح الاول المانيا عشان يلعب مع فريق اسمه سانت باولي، وبعدها رجع انجلترا وتعرض لسوانزي سيتي، وبعدها راح كوفنتري سيتي. يعني بدري جدا حياته كانت مليانه تنقلات وتجارب مختلفه، وده اللي ساعده يطور نفسه بسرعه ويثبت موهبته. في انجلترا ما كانش له تاثير كبير مع الفريق الاول لبرايتون، لكن لما راح اعاره لكوفنتري سيتي في الشامبيونشيب الدنيا اتغيرت تماما. هناك بقى نجم الفريق الاول وقدر يسجل حوالي 38 هدف في 91 ماتش خلال موسمين. الارقام دي كانت خرافيه بالنسبه لمهاجم بيلعب في الشامبيونشيب، وخلت اسمه يلمع بسرعه وكل الانديه الكبيره بدات تتابعه. ورغم ان كوفنتري خسروا النهائي بتاع الصعود للبريمير ليج في موسم 2022-2023، جوكيرس ما وقفش عند اللحظه دي، بالعكس فضل يشتغل على نفسه لحد لما سبورتنج لشبونه دفعوا فيه حوالي 20 مليون ونص جنيه استرليني عشان يشتروه. وبعد ما انتقل جوكيرس لسبورتنج لشبونه في صيف 2023 قدر يثبت نفسه بسرعه وبشكل مدهش. في اول موسم ليه مع الفريق بقى هداف الدوري البرتغالي وسجل 34 هدف في 33 ماتش، وساهم بشكل اساسي في ان سبورتنج ياخد لقب الدوري. والموسم اللي بعده رفع المستوى اكتر وسجل 39 هدف في الدوري، ومعاهم الفريق حصد الدوري البرتغالي مرتين ورا بعض. يعني جوكيرس في موسمين بس قدر يحقق بطولتين كبار وكان النجم الاول فيهم. بشكل عام ارقامه مع سبورتنج كانت مرعبه، لانه سجل حوالي 97 هدف في 102 ماتش، ودي احصائيه تخلي اي حد يصنفه من اخطر المهاجمين في اوروبا. في 2024 لوحدها سجل 62 هدف في 63 ماتش، ودخل نادي ال60 جون اللي فيه اسماء زي ميسي ورونالدو وبيليه. ده غير انه عمل 7 هاتريكات في موسم واحد، ومنهم هاتريك تاريخي قدام مانشستر سيتي في دوري الابطال. ارقام زي دي بتقول بوضوح ان جوكيرس ماكينه اهداف حقيقيه. وفي يوليو 2025 اعلن ارسنال رسميا ضمه في صفقه كبيره بحوالي 55 مليون باوند، ومع الاضافات ممكن توصل ل 64 مليون، ووقع عقد طويل المدى مع النادي. الصفقه دي انهت ازمه المهاجم اللي ارسنال كان بيعاني منها بقاله فتره. النادي نفسه رحب بيه برساله على تويتر وقالوا فيها ده المكان اللي محتاج تكون فيه، وده يبين قد ايه ان ارسنال كان متحمس ان جوكيرس يلعب معاهم. بعيد عن الكوره، جوكيرس عنده شخصيه دمها خفيف وكاريزما بتخليه قريب من الجمهور، واشهر حاجه بيعملها هي احتفاله بعد ما يسجل اي هدف. بيحط ايده على بقه كانه لابس قناع، والاحتفال ده بقى علامه مميزه ليه، والجماهير لحد دلوقتي بتسال عن معناه. ولما الصحفيين سالوه ضحك وقال انتوا كل افكاركم غلط، مفيش معنى سري، انا بس بحب اخلي الناس تحتار وتفكر. حتى مدربه في كوفنتري اللي هو مارك روبنز قال في مره وهو بيضحك انا عارف المعنى بس مش هقوله. وده خلي بالك بيوضح قد ايه جوكيرس
جوكيرس بيحب يخلي حواليه جو مرح وخفه دم. ومع ارسنال بعد ما سجل اول اهدافه في الدوري في ماتش ليدز يونايتد اللي انتهى 5-0 عمل نفس الاحتفال بتاعه، والجماهير طبعا اتحمست اول ما جوكيرس سجل هدف وعمل الحركه دي. وبعد الماتش كمان صرح وقال انا مبسوط جدا بالنتيجه وبالهدفين اللي انا سجلتهم، وده يبين قد ايه جوكيرس شخصيته عفويه وبسيطه وبيوصل للناس من غير ما يتصنع. ارقام جوكيرس لوحدها كفيله تشرح ليه هو واحد من اقوى المهاجمين دلوقتي. زي ما قلنا مع سبورتنج لشبونه سجل 97 هدف في 102 ماتش، وده معدل مرعب لاي مهاجم. كمان قدر في موسم واحد مع النادي والمنتخب يوصل ل 63 هدف، وده رقم خرافي. غير كده عمل السبع هاتريكات في موسم واحد، ومنهم الهاتريك التاريخي قدام مانشستر سيتي في دوري الابطال. وبسبب الارقام دي فاز بجائزه هداف الدوري البرتغالي وباسمه معروف في اوروبا كلها. لكن مش الاهداف بس هي اللي بتميزه، طريقه لعبه كمان مختلفه. ارتيتا قال بنفسه انه سريع وقوي في منطقه الجزاء، وعنده قدره غير عاديه على تحويل الفرص لاهداف بدقه عاليه، غير ان حركته جوه الصندوق دايما بتربك اي مدافع. جوكيرس مش مجرد مهاجم تقليدي بيعتمد على الكرات العاليه او القوه، لكنه ذكي في تحركاته ومرن في اسلوبه. جوكيرس دايما بيحب يستلم الكره من الجناح ويدخل لجوه عشان يخلصها بنفسه، وده اللي اكده لما قال انه بيحس براحه لما الكره تجيله من الطرف وهو جوه ال 18. مدربه كمان وصفه انه قوي جدا في تحركاته، واول ما يلاقي المساحه بيضرب من غير ما يتردد. واللي بياكد انه مش بس هداف، انه كمان بيصنع لزمايله. الموسم اللي فات مثلا كان تاني اكتر لاعب في سبورتنج عامل اسيست ب7 تمريرات حاسمه. يعني مش بس ماكينه اهداف، لكنه مهاجم شامل بيبني الهجمه ويخلصها بنفسه. اما تاثيره مع الفرق اللي لعب لها فهو واضح. في كوفنتري بقى هداف الفريق وقادهم لمرحله متقدمه في البلاي اوف، وفي البرتغال كسب مع سبورتنج لشبونه الدوري مرتين متتاليتين وكان النجم الاول. ومع ارسنال كل جماهير الجانرز شايفين ان وجوده ممكن يكون الحل لازمه المهاجم اللي عانت منها الفرقه سنين، والكل متفائل انه يرجعهم للالقاب الكبيره من تاني. ففيكتور مش بس مهاجم تقيل، ده كمان عنده شخصيه قويه وعقليه حديديه. مدربه في كوفنتري قالها صريحه ان اكبر قوه عنده هي عقليته، لو قرر يعمل حاجه بيعملها. فجوكيرس دخل فتره الاعداد كانه في مهمه مستحيل يستسلم فيها، وده بيوضح قد ايه هو مصمم وبيشتغل على نفسه طول الوقت. حتى في اول حوار ليه بعد انضمامه لارسنال قال انا دايما عايز اجيب اهداف، فرحتي ان ابقى جزء من النادي واسجل بالقميص ده قدام الجمهور مش بتتوصف. اتعلمت كتير من وقت ما جيت انجلترا، ودلوقتي عايز اثبت نفسي وادي كل اللي عندي للفريق. كلامه باين ان في تواضع وحماس واصرار في نفس الوقت، وعلاقته بالجماهير والزمايل كمان ماشيه زي الفل. الجمهور حبه من اول يوم، خصوصا كمان انه كان عامل انجازات كبيره مع الفرقه اللي لعب لها وكمان مع منتخب السويد. هو بنفسه قال مبسوط من الدعم اللي لقيته حتى قبل ما اوصل، اللي عملوه عشاني مش طبيعي ومتحمس اشوفهم في المدرجات. كمان جوكيرس اختار رقم 14، رقم الاسطوره تيري اونري، وده اشاره واضحه انه عايز يمشي على خطى الكبار في تاريخ النادي. اما جوه الملعب فهو عارف يتاقلم بسرعه، على الرغم من ان فتره الاعداد كانت قصيره وخلت اول ماتش ليه مع الجانرز مش سهله، لكن جوكيرس اول ما سجل هدف ليه مع الفريق حس انه ارتاح وبقى جزء من الفريق ده. ارتيتا مدرب ارسنال علق وقال انه قوي ومصمم جدا، وده بيخلي الفريق عنده مهاجم يفتح مساحات ويضغط على اي دفاع. بس برضه في مخاوف، الضغط الاعلامي في انجلترا قاتل، ومع السعر الكبير اللي اتدفع فيه اي فتره صيام تهديفي هتخلي الجمهور يقلب عليه. وكمان رغم كل الاهداف اللي جابها مع الفرقه اللي لعب لها قبل كده، بس ولا هدف فيهم كان بالراس. باختصار فيكتور جوكيرس مش بس ماكينه اهداف، لكنه شخصيه عندها نضج وعقليه وبطل ولاعب متكامل قادر يسيب بصمه في كل فريق بيلعب فيه. وفي الاخر جوكيرس مش مجرد مهاجم بيسجل اهداف كتير، ده لعيب عنده شخصيه وحكايه يمكن تكون ملهمه لاي واحد بيبدا من الصفر وعايز يوصل للقمه. ارسنال دلوقتي عنده سلاح هجومي جديد ممكن يغير شكل الفريق ويمكن يخليهم يرجعوا لمنصات التتويج من تاني. فقولوا لي رايكم في الكومنتات تحت، هل انتوا شايفين ان جوكيرس احسن مهاجم في العالم دلوقتي ولا لسه بدري عليه؟ ولو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب.